ايه اكتر اشكاليات عشان نحذر الناس منها؟ بس السن. الناس بتفكر ساعات متاخر في ان هي تهاجر. لما بيوصلوا 33 سنه 34 سنه يبتدي البوينت بتاعتهم بتبقى اقل. ده بعد 34 ما ينفعش يهاجر؟ إيه بتبقى صعبه شويه. انا يعني 35 36 كده علينا كلنا. انت قاعد يا استاذ عمر. ايوه هم في كندا عايزين الشباب، هم دول هيبتدوا يتعلموا ويعملوا معادلات. فبعد ال 33 نقطك تنزل. تنزل شويه. فهم عايزين الشباب يبتدوا يتعلموا ويبتدوا يشتغلوا ويبتدوا يطلعوا يعني ينموا البلد اكتر واكتر. فطبعا كتير ناس بتيجي عندها 40 سنه بتقول عايزين نهاجر، الموضوع صعب جدا.